الحمل مع مولودة برج الدلو، هذه علاقة رائعة جدا وجميلة جدا ومشجعة ومبشرة أيضا. كلاهما للمستقبل في إنجازات جيدة على مستوى الطموحات، على مستوى حتى على مستوى العلاقات الاجتماعية، ممكن أن يكسبها زوجة وصديقة في نفس الوقت. يحتاجها في الحمل في يحتاج أفكار خلاقة. موت برج الجدي هي إنسان مبتكر، يعني خلاقة رياضية حركية نشطة، فبالتالي علاقة جيدة ممتازة جداً.